الطبق الحلو لليوم رح يكون فيتوتشيني كريب وكريب roll. هلا رح بنحضر عجينة الكريب. عنا بيضتين، رح نحط فوقهم رشة سكر، يعني تقريبا معلقة ممسوحة. ورشة فانيليا. نخفقهم كتير منيح مشان تروح الزنخة من البيض. هلا رح نضيف كاسة حليب، فينا نحط نص حليب نص مي، يعني حسب الرغبة، كمان بنكفي خفق. وعنا ربع كاسة زيت بننزلها ونحن عم نحرك نخفق بالتدريج. هلا رح ننخل كاسة طحين، نفس الكاسة اللي معايرين فيها الحليب والزيت وطحين. نرجع نخلط لحتى نتخلص من كل الطحين وما يكون في تكتلات في الخليط. نحن عم نخلط رح نحط رشة ملح، رشة ملح كتير مهمة. هلا هاد القوام يلي لازم يطلع معنا. رح نترك الخليط يرتاح نص ساعة. هلا على نار هادية ننوس النار، بنحط القلاية بعد ما ارتاح الخليط عنا نص ساعة. هلا بدنا نخلي القلاية تحمى شوي، رح نحط لها شوية زيت. نخليها تحمى، بعدين بدنا ننزل بخليط الكريب اللي عملناه، يعني كمية ما كتير كبيرة مشان ما تطلع سميكة معنا. رح نعملها هيك. هلا بدنا نترك الوش اللي من تحت ليحمر شوي بنقلبها. هلا بنقلبها على الطرف الثاني، طبعا بدها تكون القلاية ما بتلزق. هاي بعد ما رجعنا قلبنا شفنا الوش الثاني كيف صار، وهي الوش هي خالصة. هلا رح نرجع كمان نحط زيت، ممكن الخطوات تخلص كمية كلها. هلا هي بعد ما قلبناها، أول ما نشوف الأطراف هيك عطت لون أحمر لازم نقلبها. هلا رح نعمل شكل تاني. هلا هدول اللي عملناهم بدنا نعمل فيهم رولات. هلا إذا هلا أنا عندي عصارة، انتو فيكم تحطوا قنينة ونعمل ثقب براس القنينة ونشتغل فيها. أنا عندي عصارة جاهزة رح أشتغل فيها. هلا هات الشكل رح نعمل فيه فيتوتشيني كريب، نعملهم بهذا الشكل، بس يحمروا شوي نحاول نقلبهم على الوش الثاني، نحاول نشيلهم هيك، شايفين؟ نعطي تحميرة للوش الثاني. هلا هي الكريب بعد ما جهز، هدول اللي عملناهم فيتوتشيني وهدول يلي عملناهم نلفهم رولات. هلا رح نبلش بالحشو. طبعا الحشوة حسب ذوقكم، يعني فيكم تحطوا شوكولا بس سادة، فيكم تحطوا قشطة، كريمة ال pistachio، الفواكه اللي بتحبوها، فريز، موز، اناناس. هلا انا رح احط فريز وموز وشوكولا. هلا رح نزين صحن الفوتوتشيني. نحط شوكولا. نحط شوية فريز وشوية موز. بدنا كمان نرجع نحط هيك شوية شوكولا على الوش. هاي الفيتوتشيني كريب صارت جاهزة. هلا رح نلف الرولات، كمان شوية شوكولا. يعني قد ما بدكم فيكم تحطوا شوكولا تتحكم. طالع صوتي نايس شوي بس بعتذر، بس تعبان شوي. نحط موز وفريز هيك نشكلهم يعني. بنلف ال roll بهذا الشكل. حنلف الرولات كلهم بنفس الطريقة، بنخلص وبنرجع لكم. وهاي أكلتنا صارت جاهزة، فيتوتشيني كريب وكريب roll. صحة وعافية.